اهلا بيكم، يا رب تكونوا جميعا بخير. في فيديو النهارده هنتعلم ازاي نحضر الكيك هش وكمان لذيذ بمكونات صحيه، وهنزينه بتزيين بسيط جدا ومناسب لكل بيت. وكمان هنتعلم ازاي نحضره ككيك يومي لذيذ وهش بالفواكه، نستخدمه كل يوم عادي كوجبه فطار او ما بين الوجبات. كتير بنحب ناكل حاجه حلوه وفي نفس الوقت مش عايزين تكون سعراتها الحراريه كبيره. هعمل ميكس ما بين دي جلوتين فري ودي جوز الهند. وكمان كل المقادير بالتفصيل بكتبها ليكم في ديسكريبشن بوكس، ممكن ترجعوا لها في اي وقت. ضفت المادة الرافعة بيكربونات الصودا، ممكن اضيف عود قرفة بس انا هستبدل عود القرفة بالكاكاو عشان هعمل ميكس ما بين الكاكاو والفانيلا. وعندي زيت جوز الهند، هيكون عندي بديل الزيوت المهدرجة، وكمان عندي فانيلا، واربعة بيض بدرجة حرارة الغرفة، وواحد جرام من الملح. ضفت حوالي 5 ظرف من استevia، ممكن سكر جوز الهند او اي نوع سكر بتفضلوه. انا بعد كده ضفت حوالي 1 جرام من الملح وابتديت اضيف البيض. البيض يكون عندي في درجة حرارة الغرفة، هبتدي اضيف ليه 1 ظرف من الفانيلا. هخفق كويس جدا علشان احصل على البيض يكون عالي جدا ومرتفع وهش. ده يساعدني ان يكون قوام الكيك عندي ناجح بعد التسوية ويكون خفيف جدا. هخفق بمدة لا تقل من 7 ل8 دقايق، وبعد كده هبتدي أضيف الحليب، وكمان هبتدي أضيف زيت جوز الهند. هخفق بالراحة خالص على أقل سرعة في المضرب، وبعد كده هرفع المضرب معايا وهبتدي أضيف المكونات الجافة. ضفت دي جوز الهند، مهم جدا اني انخله في البرد بيكون عندي متكتل زي ما احنا ملاحظين، هنخله كويس جدا عشان يكون عندي ناعم وهش. وابتديت اعمل دقيق جوز الهند ودقيق الجلوتين فري، هعمل ميكس ما بينهم عشان يديني قوام مظبوط للكيك وكمان يكون عندي مكونات صحية. هقلب المكونات الجافة مع بعض مع إضافة البيكنج باودر عشان يديني ارتفاع وهشاشة للكيك. هقلب المكونات بالراحة خالص، بإضافة البيكربونات هتساعدني إن يرتفع جدا الكيك ويكون هش معايا، وهيكون هيعمل تفاعل حلو جدا مع البيكنج باودر. في اقل سرعة بالمضرب هبتدي اخفق، وبعد كده باستخدام المضرب اليدوي هبتدي امزج كل المكونات واتاكد تماما انها اندمجت المكونات الجافة مع المكونات السائلة. وابتديت اضيف كمان الدقيق بالتدريج علشان يديني قوام مظبوط ويكون عندي القوام لذيذ جدا. عملت ميكس ما بين دقيق جوز الهند وكمان الكيك الفانيلا والكاكاو. استوى عندي بعد مرور حوالي نص ساعة على درجة حرارة 180. هحصل على كيك هش ولذيذ جدا. هسيبه يبرد تماما، وبعد كده باستخدام اي قطعات بنفضلها، ممكن قطعات مربع او دايرة او زي ما احنا حضرتها في فيديوز سابقة كأكواب الكيكس اللي ممكن نستخدمها في احتفالات اعياد العيد الميلاد، ممكن ترجعوا له. قطعتها زي ما احنا ملاحظين، اخدت تسوية مظبوطة والكيك عندي هش وطري جدا. هسيبه على راك يبرد تماما علشان ابتدي ازينه بكريمة بسيطة جدا، وكمان تزيين خفيف وبسيط وسهل في التحضير. قطعت كمية الكيك كلها اللي عندي لمربعات علشان ابتديت اضيف كيك بشكل حلو جدا وكمان سهل في التحضير، ممكن نحضره باستخدام اي قطعة بنفضلها. ده شكله بعد ما برد تماما على الراك، وعملت ميكس ما بين الكاكاو والفانيلا بيديني شكل حلو جدا. وابتديت استخدم في طبق التقديم قوالب الكيك، وبعد كده ابتديت اقطع الكيك زي ما احنا ملاحظين. وبعد كده ابتديت اضيف ليه باستري كريم لذيذة جدا وهشة. هعلمكم ازاي نحضرها بطريقة صحية جدا بدون ما نستخدم البواكي الجاهزة اللي فيها سكر. عملت طبقات حلوة جدا، وكمان هحصل على كيك مزيج ما بين كيك الشوكولاتة والكيك الفانيلا. هيبقى شكله حلو جدا. وهعمل كمان طبقة من الباستري كريم، بتبقى حلوة جدا وبتليق جدا في التزيين، وبيدي طعم حلو جدا. ميكس ما بين الكراميل او الحليب المحلى المكثف مع طعم الكيك، هيدي ميكس حلو جدا مع اضافة اي فاكهة بنفضلها. انا دايما بحب افضل في التزيين فاكهة الفراولة، بتبقى فاكهة الموسم ولذيذة جدا غنية بالانتي اوكسيدانت وبتدي شكل حلو جدا للتزيين. زينتها بتزيين بسيط، هيبقى كيك هش لذيذ. هيكون مناسب جدا للمناسبات، كيك يومي برضو حلو مع كوباية شاي او قهوة الصبح.
بتمنى تجربوا كيك لذيذ جدا وكمان سهل في التحضير، وتزيينه سهل جدا وبسيط، او ممكن باي نوع فاكهة بنفضلها، ممكن ببرتقان او بكيوي او موز، اي نوع فاكهة بنفضلها يكون الكيك عندي مناسب جدا في التحضير. بتمنى تكون الفكرة وصلتكم ويكون الفيديو عجبكم، ولو انتم جداد على القناة ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد، ودمتم سالمين